السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون تنحسبوا بها لي دوطاسيون دامورتيسمون وتعطينا حتى لي كريتير كونطابل. دونك غنحاول نشرح لكم هذا الفيشي اكسل اللي عندي اللي فيه 3 فوي. فيه الاولى سميتها ايموبيليزاسيون، الثانيه اسمها دوطاسيون، الثالثه اسمها كونطابيليزاسيون. هاد الفوي، هاد 3 فوي اللي عندي في هاد الفيشي اكسل هما اللي نحط فيهم لي زانفورماسيون اللي عندي ديال ليموبيليزاسيون وتنحسب بهم لو دوطاسيون دامورتيسمون، وكان ندير حتى لي كريتير كونطابل، كتخرج حتى لي كريتير كونطابل ديال لامورتيسمون. قبل ما نبدا نشرح لكم بلي هاد الفيشي اكسل هو فيه دي ماكرو، حيت هاد لي دوطاسيون دامورتيسمون كيتحسبوا بهاد لي ماكرو اللي حاطهم هنا على شكل دي بوطون. الا كليكيت على ايموبيليزاسيون كوم بوطون غيديني الفيشي ديال ايموبيليزاسيون. الا كليكيت على دوطاسيون غاديني الفيشي اللي سميتو دوطاسيون. لا كليكيت على كالكول اي كالكولي ليا لي زامورتيسمون، يعمر ليا الطابلو هذا بلي زامورتيسمون اللي عندي على حساب لي زيموبيليزاسيون اللي حاط انا هنا. وهنا في الفي الثالثه فيها تكون عندي هنا لي كريتير كونطابل، تنكليكي على اي كريتير كونطابل كتعطيني تعمر ليا الطابلو بلي كريتير كونطابل اللي خاصني ندوز ديال لي دوطاسيون ديال لامورتيسمون. دونك قبل ما نبدا الشرح ديال هاد لابليكاسيون كيفاش نخدموا بها، غادي هاد الفيشي اكسل فيه دي ماكرو وهما تيخدموا لي ماكرو، سيتادير بلا راه تي اكزيكوتيو ان كود فيزيوال بازيك. الكود فيزيوال بازيك هما تيكونوا عندنا في فيشي اكسل في ديفلوبور. بغيت نعرف لي ماكرو اللي عندي اللي خدمت بهم نمشي لديفلوبور ونمشي لي ماكرو ونلقى لي ماكرو اللي عندي هنا اللي تي اكزيكوتيو لي هاد الخدمه اللي غندوموندي ليهم. بحال هنا عندي 5 لي ماكرو. نخرج، لا بغيت نعرف الكود ديال شاك ماكرو ندخل فيزيوال بازيك ويطلع ليا لي ماكرو اللي عندي. بحال هاد الماكرو سميتو انيولي، تي انيولي ليا كاع هادشي اللي كان. كالكولي تي كالكولي ليا لي دوطاسيون دامورتيسمون، هذا هو لي كود ديالو اللي كنت خدمت عليه. دوطاسيون تمشي الورك شيت، يعني هذيك الفيل سميتها دوطاسيون. كونطابيليتي ستادير لي كريتير كونطابل، هذا هو الكود ديال اللي تيكزيكوتي لي كريتير كونطابل في الفيل سميتها كونطابيليزاسيون. باش ملي غنحط لكم هاد الفيشي اكسل في الديسكريبسيون باش تيليشارجيوه، وملي تيليشارجيوه حاولوا تونغيستريو على شكل ان فيشي اكسل كي برون لي اون شارج لي ماكرو باش يخدموا عندكم لي ماكرو. يعني ملي تيليشارجي نبدا ندير لي اونغيستري سو، وندير لي اونغيستري سو باغ اكزومبل هنا او بيرو، وتكون هنا كلاسور اكسل برونون اون شارج لي ماكرو دي ماكرو. لا ما كانتش هذه نقدر نبدلها ونقلب على كلاسور اكسل برونون اون شارج لي ماكرو وندير اونغيستري. دونك نرجعوا للشرح كيفاش نقدروا نخدموا بهاد الفي اكسل. في الاول هنا كتكون عندنا لي زيموبيليزاسيون، في هاد الفاي تنحطوا فيها لي زيموبيليزاسيون ديالنا. كما كنعرفوا لي زيموبيليزاسيون هما الكلاس 2 اللي عندنا في الاكتيف، في الاكتيف عندي ديال الموبيليزاسيون. دونك هاد لي كونط كونطابل اللي غيكونوا عندي هنا غنحطهم في هاد الطابلو، لي كونط كونطابل يكونوا دي كونط ديال لي موبيليزاسيون. هذيك 37 كونط اللي عندنا في البلان كونطابل ديال لي موبيليزاسيون خاص يكون شي واحد منهم هنا باش تحسب عليه لامورتيسمون. الا ما كانش كونط ديال لي موبيليزاسيون ولا كانت شي حاجه ولا كان صفر ما غايش تابليكا لابليكاسيون، غطلع ليا ميساج بلا هاد الكونط راه ماشي كونط ديال لي موبيليزاسيون. دونك الطابلو كيفاش كنعمروه، كنحطو هنا لي كونط ديال لي موبيليزاسيون. هنا كنحطو لا دات ديال لا ميزون سيرفيس ديال لي موبيليزاسيون ديالنا وقتاش دخلت عندنا السوسيتي. هنا اللي بيلي ديالنا ديال لي موبيليزاسيون، انا درت هنا غير موبيليزاسيون رقم 1 2 3 4 12 موبيليزاسيون كوم اكزومبل. وهنا المونطون ديالها تيكون عندنا في لاكتيف. وهنا لوطو ديال لي موبيليزاسيون ديال لوطو ديال لامورتيسمون اللي غادي نكالكوليو به هاد الموبيليزاسيون. وملي كنحط لي زانفورماسيون اللي عندنا تنلونسي كالكول امورتيسمون، تنكليكي عليها على حساب لا دات اللي بغيت تكالكولي فيها الدوطاسيون دامورتيسمون. مكتوبه دات كالكول دوطاسيون دامورتيسمون. باغ اكزومبل هاد لي موبيليزاسيون دخلت عندنا في 2018،
هذه في 2019، هذه في 2020، هذه في 2020. وبغيت نكالكولي لامورتيسمون في 2020. غنغير لا دات هنا وندير 2020 ونلونسي الكالكول ديال لامورتيسمون، وغادي يمشيو للدوطاسيون ويعمروا هنا لي زانفورماسيون كونسيرنون لي دوطاسيون دامورتيسمون. هنا نرجع لي موبيليزاسيون ونلونسي دابا الكالكول ديال لامورتيسمون. لي زامورتيسمون توتالمون كالكولي كاع هادوك لي زيموبيليزاسيون اللي عندي هنا، شاك كلين تيتريتا كل واحد بوحدو على حساب لا ناتور ديال الكونت، وعلى حساب لا دات ديالو واش دخلت للسوسيتي، وعلى حساب لا دات اللي بغيت نختار انا باش تحسب الدوطاسيون دامورتيسمون، وعلى حساب لوطو شاك لين بوحدو وكيدوز من لين لين. الموبيليزاسيون رقم 1 2 3 4 5 حتى تيساليهم وتيعطيني هنا لي دوطاسيون دامورتيسمون. هنا انيولي، هنا لي موبيليزاسيون كدينا الفيل اللي سميتها موبيليزاسيون. كالكولي كتعاود لينا الكالكول. انيولي كتمحي لنا اي حاجه كاينه هنا، ندير انيولي تمحى اي حاجه هنا. كالكولي لونسي الكالكول عاوتاني. لي زامورتيسمون توتالمون كالكولي. انيولي نمحي كلشي، سوا لونسي الكالكول ديال لامورتيسمون من هنا سوا من هنا. نفس البوطون تعطينا نفس ليكزيكسيون ديال نفس الماكرو. دوطاسيون نمشي للبلاصه تاع الدوطاسيون هنا وكالكولي اتلونسي ليا لي كالكول ديال لي دوطاسيون دامورتيسمون. لي زامورتيسمون توتالمون كالكولي. ملي كتسالي ملي كيوصل لا لين الاخرى كيلقاها خاويه كيطلع ليك ميساج بلا لي زامورتيسمون توتالمون كالكولي. لي كريتير كونطابل هي كتهز هاد لي زانفورماسيون اللي عندنا اللي هنا الدوطاسيون دامورتيسمون وكديرهم على شكل كريتير كونطابل. هنا غنشرحوا كلشي اون ديتاي ونشوفوا بار اكزومبل باش نعرفوا كيفاش نخدموا بهاد لابليكاسيون اللي كتخدم بديما فيزيوال بازيك. دونك هنا في الدوطاسيون عندي دي دوطاسيون دامورتيسمون ديال شاك لين. في الاول تنعطيوها الكونت ديال موبيليزاسيون، في الدوطاسيون كتعطيني الكونت ديال لامورتيسمون اللي خاص يكون في الكريدي والشارج اللي خاص يكون او دي بي ديال شاك موبيليزاسيون. عندنا هنا تنكالكولي، هنا تنمشيو لي كريتير كونطابل. عندي لي دوطاسيون دامورتيسمون هذا ماشي خاوي، لا حيت كاينين دي كريتير، كاينين دي دوطاسيون دامورتيسمون هنا. الا كان خاوي ما يبغيش يعطيني لي كريتير كونطابل، يطلع ليا ميساج يقول لي كالكولي لامورتيسمون. زعما كالكولي لامورتيسمون هي الاولى. عادا باش لونسي لي كريتير كونطابل نكالكولو لامورتيسمون. لي زامورتيسمون توتالمون كالكولي. عادا باش لونسيو لي كريتير كونطابل. لي كريتير كونطابل تيخرج من الدوطاسيون تيمشي للكونطابيليزاسيون وتيحط لنا لي زيكريتير كونطابل اللي خاصنا ندوزو اون كونطابيليتي على شكل جورنال. هنا او دي بي، هادو او كريدي، هادو لي دي بي، هادو او كريدي. وشاك كونت عنده ليفيلي ديالو، وقدام ديما شاك ليفيلي كاينه دي او تي زعما دوطاسيون دامورتيسمون. دوطاسيون دامورتيسمون ديال هنا ماتيريال انفورماتيك، هنا موبيلي دو بيرو، وبالمونطون ديالها اللي كاين عندنا في الدوطاسيون اللي كاينه هنا. والطوطال ديال دي بي توجور خاصو يكون تيساوي الطوطال ديال الكريدي. بحال اكزومبل هاد الشيء غيكون في كلاس 6 او دي بي 10616 غيكون الطوطال ديال لي 3 اللي هو 10616. الا بغيت نحيد هادي نمحي ديما انيولي كتخوي لي اي حاجه كاينه عندي هنا. كريتير كونطابل سوا لونسيها من هنا سوا لونسيها من هنا. كريتير كونطابل تعاود عاوتاني تلونسا ليا الكريتير كونطابل على حساب لي دوطاسيون دامورتيسمون اللي كالكوليت وعلى حساب البيريود اللي اختاريت باش نحسب الدوطاسيون دامورتيسمون. في هذا الكا اختاريت شهر 10 2020. دونك هنا نانيوليو لي كريتير كونطابل تحسب لينا لي كريتير كونطابل. نشوفوا كيفاش كتخدم هاد لابليكاسيون وعلى حساب لي كونط اللي عندنا وعلى حساب واش كاين شي طو سبيسيفيك، واش كاين شي كالكول سبيسيفيك. حيت غيكونوا بزاف لي كيستيون عندكم واش تتخدم على شنو هما لي طول يقدر يكون، واش اي طول يقدر اي طول يقدر تكالكوليه. المهم بالنسبه لي الكيستيون ديالكم كلهم الاقتراحات ديالكم واي حاجه ما فهمتوهاش خليو لي كومونتير، خليو ديما الاسئله ديالكم في لي كومونتير ونجاوبكم ان شاء الله على اي حاجه. كاين شي حاجه نقدر نزيدها، كاين شي حاجه غلطت فيها نقدر نبدلها. المهم غادي نبدلها. نمشيو نشرحوا هاد الكونت ديال الموبيليزاسيون كيفاش كنحطوا الموبيليزاسيون.
قبل ما نشوفو اون ديتاي كيفاش يتكالكيليو لي دوطاسيون دامورتيسمون. هاد الفيشي اكسل ملي تيليشارجيوه ما تبدلوش هاد السميات ديال لي فوي ايموبيليزاسيون الدوطاسيون هادي كونطابيليزاسيون، حيت الماكرو ملي تيكزيكوتي من لابليكاسيون تكون خدامه كتعرف بلي خاصها تجيب دي زانفورماسيون من الفوي اللي سميتها ايموبيليزاسيون وتحطها في الفوي اللي سميتها دوطاسيون. دونك الا بديتي تبدل السميه ما غاديش، الا بدلتي سميه ما غاديش يعرف بلي هاد الفئه سميتها دوطاسيون ولا هادي سميتها دوطاسيون وهادي سميتها موبيليزاسيون. دونك غادي يتبلوكا ما يعرفش يجبد لي زانفورماسيون على حسب الفئه. حتى الا كان ضروري خاص تبدلها، دونك غتمشي للكود ديال الفيزيوال بازيك وتبدل السميه من هنا، من هذا حساب لي كود. دونك غتبقى تقلب على شاك نون سمو دوطاسيون ولا موبيليزاسيون تبدلو. هذا باش ترجع تيكزيك بحال كنا وركشيت سميتها دوطاسيون تبدل لك السميه اللي بغيتي نتا، وركشيت سميتو دوطاسيون غتلقى بزاف د السميات. دوكا تاخد لك الوقت، احسن واحد يخلي هاد السميات ماشي مشكل، موبيليزاسيون دوطاسيون كونطابيليزاسيون. دابا نشوفو اون ديتاي كيفاش تستخدم لابليكاسيون، وكسا يكون عندكم شي تساؤلات على حساب الميثود كالكول يقدر تخليهم في لي كومونتير ونشوفو الميثود واش نقدر نبدلوها على حساب واش كاين شي كالكول سبيسيفيك كتخدموا به. دونك نشوفو ان اكزامبل. ناخذ هذا الاكزامبل الاول ديال هادو لي فري بريليمينير. كما كنعرفوا لي فري بريليمينير سون دي موبيليزاسيون نون فالور. لي موبيليزاسيون نون فالور عندهم واحد تريتمون سبيسيفيك في لامورتيسمون. ما تحسبوش البروراتا، تحسبش البروراتا. باغ اكزومبل حنا دخلنا هاد الموبيليزاسيون في 2018 وغادي تامورتا على 5 سنين، حيت عندنا هنا 20%، يعني تقسم على 5 سنين. هاد المونطون هذا في هاد العام الاول ديالها اتامورتا هاد المونطون مقسوم على 5. واخا دخلت لامورتيسمون عندنا، واخا دخلت الموبيليزاسيون عندنا السوسيتي في شهر 10، حيت كون كانت مسيره انفورماتيك غادي نحسبو غير شهر 10 11 12 هاد 3 شهور. ولكن حيت هاد الموبيليزاسيون من لي موبيليزاسيون نون فالور كتحسب لاني كلها، يعني هاد المونطون مقسوم على 5. هاد المونطون هذا مقسوم على 5 هذا هو اللي خاص يكون عندي. هاد المونطون تاع 1080 هو اللي خاص يكون عندي في 2018 شهر 12 2018. نشوف هاد ليكزامبل واش غادي يخدم. 2018 شهر 10 غتحسب لي غير شهر واحد، نديرو شهر 12 باش تحسب ليا. خاص تكون عندي 1080 ديال الموبيليزاسيون رقم واحد في 2018. ملي لونسو الكالكول في الموبيليزاسيون رقم واحد خاص تكون عندي 1080. نمشيو لدوطاسيون لونسيو الكالكول، هي 1080 هي اللي عندنا في الموبيليزاسيون رقم واحد. الاخرين خرجوا صفر حيت نحيدو هادشي. الاخرين خرجوا صفر حيت هادو كاين في 2019 2019 2019 2020، وانا قلت لي حسب لي الدوطاسيون دامورتيسمون في 2018. انا بغيت الدوطاسيون دامورتيسمون في 2018 ديال الموبيليزاسيون اللي كاينه في 2018 و 2019 جات من بعد. دونك ما يمكنلاش تحسب لامورتيسمون ديال شي حاجه اللي جات من بعد. داكشي علاش خرجت ليا كتساوي صفر. حتى اللي كاينين دي كا تيشوفوا اون كونسيديراسيون على حساب لا دات ديال الموبيليزاسيون ولا دات اللي اختارتي انت ديال لامورتيسمون. نشوفوا شي اكزامبل ديال هادي ماتيريال انفورماتيك رقم 5. هادي ماتيريال انفورماتيك. هاد الماتيريال انفورماتيك دخلت عندنا في 2020 5. نمشيو هنا نختاروا 2020 ونختاروا شهر 5 باش يحسب ليا غير شهر واحد. دونك الموبيليزاسيون دخلت عندي في شهر 5. الكالكول ديال لامورتيسمون ديالها غيبدا في لا دات فاش دخلت عندي للسوسيتي في شهر 5. هادي غادي تامورتا في 20%، دونك على 5 سنين. هاد المونطون غيتقسم على 5 سنين، و 2020 غادي تامورتا في شهر 5 6 7 8 9 10 11 12. دونك 8 شهور اللي تامورتا في ديال هاد الموبيليزاسيون في شهر في لاني 2020. في لاني 2020 قلت لي عطيني الدوطاسيون دامورتيسمون غير ديال شهر 5، يعني غير ديال شهر واحد اللي خاص تحسب ليا 25 غنشد هاد المونطون هذا نقسمو على 12 باش نعرف ديال العام كله، وهاد المونطون نقسمو على باردون
هاد المونطون نقسمو على 5 باش نعرف ديال شاك اني تكون فيها 5020. وهاد المونطون ديال شاك اني نقسمو على 12 باش نعرف كل شهر شحال خاص تكون فيه، كل شهر شحال خاص تكون فيه ديال لامورتيسمون. حنا هنا ملي دوموندينا لهم الدوطاسيون دامورتيسمون في شهر 5 وعندي الموبيليزاسيون دخلت في شهر 5، خاصها تحسب غير شهر واحد. دونك الموبيليزاسيون رقم 5 هي نشوف واش غتحسب ليا 4018.33 ولا لا. نمشيو للدوطاسيون نديرو الكالكول. الموبيليزاسيون رقم 5 لي زامورتيسمون توتالمون كالكولي رقم 5 شحال حسبت ليا 4018. دونك حسبت ليا غير ديال شهر واحد. نحيدو هادشي غير ديال شهر واحد. لا دومونديت انا شهر 12 هنا في 2020 12/2020 بغيت نعرف الدوطاسيون ديال لامورتيسمون وبغيت نعرف شحال غادي يخرج ليا في هاد الموبيليزاسيون اللي دخلت عندي في شهر 12. دونك قلنا غتخرج لي تحسب ليا غير ديال 8 شهور. دونك هادي مقسومه على 12 هادي فوا 8 خاص تخرج ليا 3346. خاصني كالكولي 3347. دونك خرجات صحيحه. هنا الا كنت نعمر في الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون ديالي ونسيت هذا ما درتش هاد الكونت ديال الموبيليزاسيون. باغ اكزومبل درت 5 5 5 ديال وما ماشي كونت ديال الموبيليزاسيون. هذا ملي كنلونسي الكالكول كيوقفني وتيقول لي فيريفي لو كونت دي موبيليزاسيون 4 شيفر. خاص يكون فيه غير 4 شيفر ما يكونش اكثر من 4 شيفر وتيلونو بالصفر وتيسيليكسيوني وما كيكملش الكالكول ديال الموبيليزاسيون حتى نبدل هاد لو كونت 23 55 سي ان كونت ونبدل بلا وندير باغ بلا هذا كان صفر وهذا تا هو صفر نسيتو درتو صفر درت دي زيرور وهاد لادا تا هو نسيتو ودرت صفر في بلاصه ما ندير لادا الصحيحه. ملي تندير كالكول ديال لامورتيسمون كيقول لك فيريفي لو مونطون يعني هذا لقى بلا صفر تيخرج لي واحد الميساج فيريفي لو مونطون. خصني نبدل لو مونطون ندير شي مونطون هكا نلونسي الكالكول عاوتاني فيريفي لو طو حيت لو طو لقى صفر باغ ندير 20%. لونسي الكالكول تيقول لك فيريفي لا دات كاع اي حاجه فيها صفر ولا ماشي فورما ديال لا دات بحال هنا تيعطيك ميساج يقول لك فيريفي هادي خاصها تبدل. ندير هنا 12 12 2020 باغ وهنا غيكمل الكالكول ديال لامورتيسمون. ملي كان تيلقى دي زيرور تيحسب التوتال. ملي تيحسب التوتال راك صعب بالنسبه لي راه بحال سالات لامورتيسمون. دوك نحيد هادشي ولونسي الكالكول حيت صححت الطاولو ديال الموبيليزاسيون ويتكالكول عندي كاع لي موبيليزاسيون اللي عندي. في الليبيلي كيخرج عندي الليبيلي اللي عندي هنا ها هو قدامو كلمه دوطاسيون سلاش موبيليزاسيون اللي عندي. في لي موبيليزاسيون هنا شنو هادي قلنا بلا هاد الاخر خاص تكون خاويه باش ملي وصل ليها ويلقاها خاويه بالنسبه لي راه سالات الكالكول ديال لي زيموبيليزاسيون. الطابلو مخصوش يكون خاوي. الا كان الطابلو كله خاوي وبغيت ندير الكالكول اكزومبل نخويه نحطو هنا اكزومبل نخوي الطابلو ونلونسي الكالكول ديال الموبيليزاسيون غيقول لي غومبليغ لو طابلو ديال الموبيليزاسيون قال الاول غومبليغ الطابلو ديال الموبيليزاسيون هاد لي زانفورماسيون ردهم ليه. هنا عاوتاني كاينين واحد 3 سيلول تيساعدوا في لابليكاسيون باش تخدم ما خاصهمش يتبدلوا ولا ما خاصهمش يتمحاو. هاد لي سيلول هادي فيها واحد الكومونتير نو با شونجي خاصها تشونجا تساوي 5 وهادي تساوي 100%. كاين واحد الكومونتير كيطلع وهادي كتساوي 31/12/2020. دونك كنشوفوا لي كريتير كونطابل هي كيفاش كتكون كيفاش كدوز. نشوفوا شي اكزومبل ديال شي كريتير كونطابل. ملي تيكون عندنا لي دوطاسيون دامورتيسمون كنلونسيو لي كريتير كونطابل كيعمر عندي على شكل جورنال بلي زي كريتير كونطابل خاصهم يكونوا لو كونت ديال لامورتيسمون تيكون او كريدي لو كونت ديال الشارج تيكون او ديبي لو مونطون اللي غيكون او ديبي كونسيرنون الشارج لي مونطون اللي غيكون او كريدي كونسيرنون لامورتيسمون واللي بيري ديال لا ناتور ديال لامورتيسمون قدامو دوطاسيون دامورتيسمون. هنا انيلو نحيدو هادشي ونختارو في الطاولة ديال الموبيليزاسيون غير موبيليزاسيون وحده باغ اكزومبل
هنا ندير غير اسباس، هي تكالكولي غير لابليكاسيون تكالكولي غير لامورتيسمون ديال هذا بوحدو. حيت هنا بالنسبه لها اسباس صافي ما بقاش داكشي علاش ما خصش يكون عندنا دي اسباس اللي ما بقاوش دي موليزاسيون اخرين تحسب الكالكول ديال لامورتيسمون ديال غير هاد لي موليزاسيون الاولى صافي. هنا الدوطاسيون نحيد هادشي نلونسي الكالكول، دوطاسيون نلونسي الكالكول وتحسب لي زامورتيسمون توتالمون كالكول تحسب غير وحده. لا بيت الكريتير كونطابل غير ديال هادي بوحدها، سوا لونسي من هنا شويه نمشي موبيليزاسيون ولونسي كريتير كونطابل وطلع لي الكريتير كونطابل ديال الموبيليزاسيون بوحدها. ديبي تساوي كريدي، هادي concernant sont des amortissements des frais de constitution. هذا الكونت ديال الشارج، هذا الكونت ديال الكريدي. غادي نخلي لكم الطابلو اكسل في الديسكريبسيون باش تيلشارجيوه، وخليو لي كومونتير ديالكم وما تنساوش اعجاب بهذا الفيديو تابونوا عندنا في لاشين وتفعلوا الجرس باش اي حاجه لونسيتها ولا حطيتها في يوتيوب توصل لعندكم. كنتمنى تكون استمتعتوا بهذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.